اسمعي. كي ارجع نهضروا على المستقبل. ارجع الى كوبيد ورجع حمزة هضر معاه. السلام عليكم. لابلون تسمحي لي كنت كاذب عليك، كنت كاذب عليك، كنت كاذب عليك. ارجع دقيقة دقيقة انت ما تهضرش. طيب ما كان لا صاحبي لا والو، كنت كاذب عليك يا اختي وما عطاكش فوتك وصلت فيك البراءة ونيتك صافية وكاع ماضي قلبك supermarché، بصح ماشي كيما حمزة وخضير. هذا راه كي تشوفي فيه هذيك راه زعفان راه مقلق، هذا نسيب حمزة. هضر معاه. كيفاش نسيب حمزة؟ دائما عندي، دائما عندي. يا حمزة يا حمزة كيفاش نسيب حمزة؟ بكريه. سمعي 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 الثانية. يا حمزة وكيلك ربي، يا حمزة يا حمزة وكيلك ربي. ثلاثة دراري حمزة خليتهم، حمزة خليت لي ثلاثة دراري هنايا، انا نوكل روحي ولا نعيشهم هما ولا نعيش روحي ولا نعيش ولادي ولا نعيش لك ولادك يا حمزة. انا سمحت المراة هنايا بها بولادها وخليتهم لي رحت هنايا يا حمزة. يا حمزة السبع جاي ندب على راسي. هو الدراري وين نعرفهم ولدي، وين نعرفهم؟ انا مش تعرفهم يا حمزة، او كيف تعرفهم يا حمزة؟ او انت يا رحت تما وقلت لي انايا يا حمزة، يا حمزة قلت لي انايا 3 شهور ولا 4 شهور نعاود نولي، وجيت هنايا وخليتهم لي 3 دراري انايا راني les couches والحليب والقهوة والسكر، راني مغبون غبينه كحلة معاهم حمزة، وانت تقول لي الناس القهوة. عندنا دراري حمزة هذا نسيب حمزة دا يخت هذا عندها 3 دراري سمح فيها وراح. يلا لا حول هذا حمزة هذا حمزة حلونا ال double عاد نهضروا. هذا حمزة هذا حمزة دي اختي باش نشريو ال couches ولاد حمزة. اسمع يلا خوتي 22 راكم 600 ولا 700. يعني كنت تسمعي ومش كتسمعي او تسمعي. واو نسمع. ثلاثة دراري خلاهم لي هنايا وانا ما عنديش، انا قال لي ما نخدم عليهم ولا نخدم على ولاده، انا ما نخدم على ولادي ولا نخدم على ولاده. انا déjà خدامين نحن درب. راني بصح هذا تشوف اننا خير لا نربحوا في العيب وقيلا السيدة راهي قابله بمراه بالدراري، تشوف حنا نحرقوا فيه. وبعد لا كوبيد كي روحي خمي، كي روحي خمي. انا الناس بهذا، انا الناس بالميزيريه، الناس هاربه من الزمان وانا نجيبوا لخيمتي. هاك انت كنت تقول لي نقسم معاك الميزيريه يا حمزة. انت يا وليت جيتنا الاولى حمزة، نهار الاولى من جيت لقيتني انا، لقيتني عطيتني كلمة تاع رجاله وقلت لي انا قليل وولد قليل ونبغي قلاليل ونصبر معاها وان شاء الله بربي تدفني ولا ندفنها، ودي الهضرة كاع اللي هدرناها حمزة ولات في باطل، ومن بعد رحت سمحتني سمحت فيه سمحت فيه سمحت فيه تدفنيني. ها الهضرة copier-coller قالها لي ولا لا قالها لي ولا لا قالها لي قدام الناس كانوا حاضرين هنايا وكانوا 4 شهود معنا هنايا، وقال لي وقال لي ان شاء الله بربي قال لي تدفني ولا ندفنها. هي وراح سمحت ليها وخلاها، راه في عامين ولا 3 سنين ما زالش دار هنايا. قال لي ولادو انا ولد واحد راه عنده 3 سنين هنايا، راه عندي انا مربي هنايا، كون راه راقد وكون راه راقد كون راه نايض نوض نجيبو لك هنايا. ولدك راه عنده 3 سنين ما عيطتلاش، ما عيطتلاش وسقسيت عليه. ولدو عندك 3 سنين وما عيطتلاش سقسيت عليه، كون قلت سقسيت عليه كون قلت سقسيت عليه يا حمزة. اسمع راك عاجبني، راك عاجبني، كمل كمل كمل. ها حرق هذا شي جابكم كنا نهضروا على الزواج، كملنا كاع الدنيا وكنا نهضروا على انا ما بقى فيها لا زواج، ما بقى فيها والو. صاي انا ما نزيدش. علاه ما نزيدش صاي ما نزيدش. انت ميزيك انا الناس بالنعنوع، انت ميزي دعوة الشرانية. انا ضربت تما انا بها الناس بهذا. لا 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 صاي حمزة حمزة خويا ربي يوكلك ولا ربي يوكلك يا حمزة. ما ديرش على دموع التمسح. ونزيد نقول لك مرته سموها عالجيه، عالجيه عاد باش يكون في علمك. انا نقول شكون فما واحدة بعثت لي message اسمها عالجيه. اماني هذه حمزة ربي يوكلك يا حمزة ربي يوكلك، حسبي الله ونعم الوكيل يا حمزة. خليت لي 3 دراري هنايا امك راك ترسل لهم حمزة غير باش نشيل لهم les couches والحليب يا حمزة. انا راني مغبون معاهم يا حمزة، راني غبينه كحلة معاهم يا حمزة. c'est bon c'est bon والله راني مغبون معاهم يا حمزة. هاي راحت، هاي ركبتك روحها وراحت بصح بلي قالت ولا كاع ما خدمتك والله. هضرنا انا خاطيني، انا à la maison à la mosquée. اش بغيت عندي النعنوع؟ خبرني اش بغيت عندي، خبرني اش بغيت عندي. انا بالله بسيدي رسول الله. يا حمزة يا حمزة يا حمزة، الفعايل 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 كاع يخرجوا من تحت هذا الذيب اللي راك مأمن فيه، راك مربي ذيب نتايا، راك مربي ذيب. على جبتوا لي والله الا تفاهمنا وهضرنا كاع، كنا déjà نهضروا على المقبر وتندفن معايا، كملنا كاع مع الدنيا كسطونا في الاخر رايحين، كملنا كاع مع هم الدنيا. انا كنت شرج في ال live غرت، انا قلت لازم نحرقوه وصاي. وانت طيح تبكي وهذه تصدق بالخف، هذه عايشه في بلجيكا وانت طيح تبكي والدمع في عينك، عيني كاع حمارو، تقول ولادك داتهم الحملة. يا حسينها نعنوع، يا حسين نعنوع غير كمل فيها. كمل فيها كمل فيها ضروري كمل فيها الرجال. نعنوع والله لا عندها الذهب، عندها الذهب، عندها الرزق، عندها الحاج زهتك بزانه والله مو غلطه، الحاج كيعطيك زهطه موش غلط فيك، موش غلط فيك، اقسم بالله ولا في دغرك املكم بجعك حوايج. حمزة ما خلص ما خليك تفرح، راحت باينة راهي تبكي، باينة راهي تبكي، باينة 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 راهي تبكي، باينة بلي تبكي، والله ما خليك تفرح يا حمزة. انا استهقضت له السيد طلق زينو واللي يقول لها تموتي معايا في القبر. واه خليها القبر يحسوا فيه، بصح القبر يحسوا فيه الناس. بغيت نعيش معها حياة البرزخ انا وانت يا شجع شعلان changer de style كمل فيها. مازال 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 دوك الا جات عبالي بلي غادي تبكي من قلبها direct. ولا ولماذا لا؟ بالك تعجبها. هذا مكتوب. يا مكتوب، مكتوب عنده، مكتوب غير عنده، انا عندي ستيلو كمل. الصوالح هذو مكاتب حمزة. ربي قسم الرزاق حمزة، ربي قسم الرزاق، الرزق ما تحسين كاع وين ما تحسين الرزق كما قال لك، لا عند الماشي ولا عند الراشي، الرزق ما تحسيش عند منا حمزة. بالك انا ربي بارك انت بتحسدني، بالك سيدة تعجبها. لا انت ما قعدتش في دارك وجاك الرزق، هذا الرزق بيت قلعوا لي من فمي. لا ما تقولش بلي انت عندك دراري، خاطرش انت قلت لها دراري ولاده. لا قلت انا ولادي، انا قلت ولادي، انا ما عندي والو، انا ما عندي والو، نقول انا مقطوع من الستر، انا قاعد انا بي انا ليا وربي سبحانه وتعالى. والله لا ميشان لا حمزة ولا عمري، انا غاطي عمري. c'est bon والله لا عجبتها ما حمزة زميزك قاعد تشعر وكعمالك حتى انا فين. اسمعي درتك الريحة، زي ريحتك. اسمعي العمر اللي غاطني انا عمر اللي غاطني انا حمزة خويا، انا ما نكذبش عليك، انا من نهار اللي ولدك دخل يقرا، من نهار اللي تخلي ولدك يقرا ولا يتفكر ويقول انايا بابا وري لي، بابا وري لي، بابا ايا نوري له هكا في التليفون ونقول له ها هو لا باباك اللي راه سامع سمح لكم وراح واحد من طرف، نريد واحد من طرف وخلاص، نريد واحد من طرف، ما بغيتش نوري له لا خاطرش يشبه لك والريحه تاعو كيشوفك يشم الريحة تاع باباه، ما بغيتش نوري له انايا. انا ما كذبتش عليك حمزة، كما قعدت انايا معاها كاع حتى تعطي فيه ريحتي. انت نعنوع. نعنوع انا سيد حمزة، هذا هو نعنوع واب لي 3 اطفال. انا ليا وربي سبحانه، انا عندي ليا وربي سبحانه، ولاد حمزة انا نربي فيهم. دقيقة نعنوع، دقيقة نعنوع، تعرفين نعنوع؟ واه شا تقولي في نعنوع؟ ما عقلتنيش نعنوع، طلعت معنا خطره نعنوع. منين زينة تروح ودارت وين تسيب خبزه مريقله تسيب الشادي مقابل، وسط الشواده مقابلين هذا الخبزة، كون الشادي واحد. اختي دقيقة نعنوع، نعنوع شتميتي في النعنوع؟ تنهيده يا ابتسمت. اوه نعنوع نعنوع لا بدي خشان نعنوع، ارجع نعنوع ارجع. اختي سؤال موجه لك. هذه درت عليها قهوة، واش راحت هو دار. روح لا حمزة لا شكوك فيه، نديرو لها كيما قلنا كسموه. شوف راهي كيما ابو سفيان، هذاك ابو لهب بالك تاع قريش. معليش اختي واش تقول لنا في نعنوع؟ ما عندي ما نقول. الله اكبر، ما عندي ما يتسال. حسبي الله ونعم الوكيل في كابليك، والله ما تربح علاش توجهني. حمزة خويا والله ماني ندير في خلاص. حمزة خويا انا خاطيني، انا على بالي بلي غادي يعجبها نعنوع. والله لا في اللايف في اللايف في اللايف في اللايف كنا انا ويا راسي راسه خوتي 23 ورده. هذه المخلوقات اللي تعجبك في اللايف مثل سي زهرك قاديرو يبغيها على الرزق وحمزة يبغيها على الذهب، وانت على بالي قديم 23 ورده. عمري. انا شوف، انا ما نكذبش عليك براهيم، انا ما نكذبش عليك، انا براهيم ما نكذبش عليك، انا كون ربي يفرج عليا ويلاقيني بوحده بالتحلال والله ما نخدعها، والله غير دفنتها الا دفنتني ودفنتها. واه شفتها. هاي والله انا مش كيما هذو الخداعين، وهذا اللي يتزوج ويسمح في النساء ويروح ويخليهم، ويخلي ولاده ويسمح فيهم ويروح ويخليهم. شوف نعنوع كي نموت تموت معايا، كي نموت انا تموت معايا، انا بالك نموت قدامك وانا نموت معاك. انا نتمنى نموت، انا نتمنى نموت. هذا ضرب هذا ضرب كيما راه ضرب راكي تهضري مع الجنازة نموت الاخرى كي تجي دايرة. نعنوع كمل ما يحكي لك. راكي تجي دايرة نموت فوق اختها. ندير تليفون ونهضر. نعنوع استنى، انا باش نوريك حاجة، استنى انا باش نوريك واحد الحاجة بلاتي. اشرب ولا تشرب لاصيق دروك، والله تشرب، والله تشرب، والله لا عجبها، والله تشرب لاصيق دروك ونموت قدامها عاد يعطيها لي ساعة. ها بطلع لك تاع بتوسع عليها. صح. ها انت هذه في خاطر نعنوع. واه عجبني كيما هاك، يعجبني تخمامك نعنوع، والله لا تعطيها نعنوع. وحمزة هنا اللي عجبته وسمح لنا. حمزة خويا ما نكذبش عليها، حمزة انا ما نكذبش عليك، حمزة كون جا زعما صافي والنية تاعو صافية وما يخدعش وما يغش وكاع، نفرح له، انا نفرح له، والله الا درتو كيما خويا نفرح له. بصح مين ولا يدخل في واحد الصوالح ويغش ويحقر النساء ويحقرهم ويغبنهم ويشيطهم ويليطهم وكاع، هي ما طار من قلبي حمزة، ولا لا طار من قلبي، ولا طار من قلبي، ولا لا طار من قلبي حمزة نوردي. من ولا يدير هذوك العفايس ويسمح في النساء ويشيطهم ولا يطهم ويغبنهم ويعايرهم ويضرب النساء، وكان مشيطهم ويضربهم من كان هنا في البلاد. لو كان انا نتزوج حمزة ويموت حمزة ندير الحجاب وندير هاد القصة هاك وندير العكر الاحمر. اذا ما تزوجتش راكي تحكي فيا ومازال ما متش وانا حي. واه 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 لا الواحد ينصح، انا ننصح، انا بانت لي بلي امراة مسقمه وناس ملاح وتبان باللي في وجهها عاقلة وبنت فاميليا وكاع، قلت انا خي ما تنحشالها ويخدعها كما خدع اللي فاتوا ربع نساء الاولى اللي خدعتهم، قلت انا ما نخليش هذه الخمسة. الله يطلع عيش يطلع دوك انا هنا شندير حبيبي، وهذه اخت فامي ليلوش شندير؟ شاكي تقولي شاكي شا قلت لي في رايك بتروحي للنعناع؟ واه ها؟ واه كي تحوسي تتعلمي الشمه، تعلمتي كاع طبيعة السنين، باقي لك الشمه بتعلميها من عند النعناع. هذيك النعناع ما بغاش هذيك. حمزة خبزه وطاحت على كل براك. انت علمتني، انت علمتني الخلاط، انت علمتني الخلاط والتبدال، انت علمتني الخلاط نخلط ونبدل، انت اللي علمتني. انت ويحقر ويحقر تحقر واه ويحقر النساء ويضربهم بالمطرق ويصوتهم ويدير لهم électricité ويدي لهم رزقهم، ويدي لهم رزقهم، ويدي لهم رزقهم. وحده مسكينه كانت عندها هنا في البلاد عندها 4 نعجات وزوج بقرات، قال لها بيعيهم وتزوجوا باعتهم وداهم وراح. عندها مسكينه زوج بقرات و4 نعجات. من قدامي لا غير خليني نتكلم. انا نمشي للبلاد، نقعد حدا نعنوع ونقطع الزيتون ونجمع الزيتون ونجمع القمح وندير الفلاحة ندير الحصاد، واه نمشي غير نقابل الدجاج ونقابل الزرع في البلاد، نقابل نجمع. والصباح ندير الكسرة ونطيب القهوة وندير كل شيء. الصباح 6 يكون الفطور حاضر. ابني وحنا بنا على برا وانا بنا طيبي عندنا القهوة وديري كسره والصرحي الساحة وديري صوالح، ولا حنا رانا ساكنين في الشجرة. لا انت ساكن في l'Europe، انا نمشي حدا نعنوع. عندي ماليه انا عندي ماليه غادي، وعندنا الارض وعندنا الحاسي وعندنا كل شيء، وحنا عندك رانا بانيين عش. نمشي اسمع، نمشي الصباح نجمع هذاك البيض الحربي، هذاك البيض تاع الدجاج اللي يديروه الصباح، نطيبو الراجلي، ندير له زيت الزيتون ياكل المطلوع، ندير له المطلوع. حاسين بيه. هذا انا نقول لك وتولي تخون القصب مع النعنوع، وتولي تخون الرمان، ولماذا لا؟ واه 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 لا لا، هذا راه متبرين منه، هذا راه متبرين منه، هذا 40 سنة خلاهم ندير الحصاد، نحصد في وقت الحصاد، نحصد، ندير كل شيء، ندير كل شيء. هذا نسابو كاع راهم حالفين فيه نسابو. هذا 4 نساء تزوج بهم هنايا وراحوا خلاهم، 4 نساء مساكين راحوا خلاهم هنايا. اسمح لي الله ونعم الوكيل فيكم، حسبي الله ونعم الوكيل. انا نهدر بصح، انا نتمشى ليشان، انا نتمشى ليشان، انا اللي في قلبي نقول، وانا نيه، انا النية اللي في قلبي في لساني، انا اللي في قلبي في لساني. انا كي ولات فيا انا قلت لي مورا الموت 40 يوم ونتزوج، وكي ولات فيه هو راه كيما تلايمي البيض، طلب عليك البيض داروك تاع الجيش تاع العرب. يا نجمع نلم البيض، اسمع، نلم البيض، نمشي نجبد الواحد شو اسمه تقولوا له، نجبد الدلو الحاتي، ونجبد الماء من البير، ها، ونجيب الماء على ظهري من الجبل تاع الدار. شراك شوف نعنو هذه بالخف عشقت فيك، شوف بالخف معنات لك، وشوف سبحان الله. ميرسي اكرام ما بال. نعنو هذه الريحة اللي جاي يديها، والله يديها لك الحاج. انا والله ما يديني، انا ما يديني، انا صاحب لك يديني الريح ويديك الريح، يديك الريح. يا انا برك راني قايد فيها الحاج باش يخليني الارض ويروح. والله. هيا خاوتي شوية دعم خاوتي، يلا الدعم الدعم خاوتي، فينكم الداعمين؟ 600 داعم راقد. انا نقيد فيها الحاج باش ندير لكم ال saison 2، باش الحاج انايا من بعد يخلي لي هنا الارض ويروح. اي تمشيك عشان يخطط احمد، تمشيك عشان يخطط انايا. نعنوع الحاج راه عنده 40 هكتار. واه يا نعنوع، امين راه هنا، وين راه امين؟ اكتب لي امين. نعنوعي، اسمع، والحاج يا نعنوعي، والحاج واه الصباح نمشي نجمع النعناع النعنوعي، وندير لك التاي، وندير لك البيض المسلوق، وندير لك المطلوع، وندير لك المحاجب. شا بغيت اكثر من هك الصباح؟ oui غير تحل عينيك تلقى كل شيء واجد. احنا في الحقيقة رانا بين زوج والحاج. سمعي ماهيش حتى ليه، قلت لك راه بولادو. لا بصح انا نشوف لها المصلحة هي، انا نشوف لها المصلحة هي. نعنوع فاشل، انا صاير. اسمع شتي راه قيت فيك للحاج. يا مشي هي، انت ما تفهمش. هي لا واسمع، انت ما تفهمش. قلت لها زعما احنا نشوف لك مصلحتك انت، الا عندك صاحبتك مسكينه مع زعما قليله وما عندهاش وكاع، الحاج هذا برزقه وكاع نشوفوا لها الحاج. عندي كاينه واحدة الحاج هذا بنشوف، هاي والله نزوجوها للحاج. وما انايا وما عندي صاحبتي حمزة ايش المجال المحرم دروك حمزة خويا وقدر حمزة. انا كنت فيه الخير، وجا انسان قال لي كيما كنا نعرفوه بكري، وكيما جا عندي نهار الاول وجا يبكي لي وندفنها ولا تدفني، وان شاء الله بربي قال لي نموت انا قدام ما تموت هي، وان شاء الله بربي نفرح بوليداتي، وان شاء الله هذيك وان شاء الله هذيك. ماذا بينا؟ بصح هو خرج نكار العشرة، هو خرج خاين. هو نحن وهذه الهضرة كان يقولها لها copier-coller، كيسمى كي تاع البلاد كي هذه، واللي يقولها تدي معايا تسمى اتيري فيها كيما نقولوا. يا هي ما على بالك باللي كان عنده 4 نساء هنايا مساكين راهم متبرين منه، كان يصوتهم نسا مساكين هنا، كان يصوتهم ويدير لهم l'électricité ويبيتهم برا ما حاشاك مع الكوري تاع الزوايل وكاع. واه حاج الله يحفظك سليم. انا صاي انا غسلت يديا منه هذا الانسان، صاي ما تزيدوش تهضروا لي عليه. كيف راك قلت على السبه ولقيتها الحدوره كي كنت على الحاشية وزادوا ضرب النحو طفي الضوء، هذه هي ضرب النحو طفي الضوء. جاتني على حساب. انا عجبتني يا نعنوع كي شافتك تحجبت لك يا درا. واه باينة باينة. ضرب النحو طفي الضوء، ضرب النحو طفي الضوء حمزة، طفي الضوء ضرب النحو، شي ضرب النحو طفي الضوء، قالت لك ضرب طفي الضوء ضرب النحو. زعما حسب راسك ما في اخباركش، حسب راسك ما في بالكش. يا حمزة يا حمزة يا حمزة انت صيد خوتي 23 ورده، 23 ورده، فيت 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 23 ورده، 23 ورده راك عارف الراحي. باش نجيب لك البوكيت تاع الورد. والله ما مرتك لا هي ما طالبه ما حاطه كاع. تسلمي. ربي الطلبة الطلبة تعلمتها منك، علمتني الطلبة، علمتني الخلاط، علمتني la tulipe، علمتني la خوليت، علمتني la tulipe la tulipe. علمتني la tulipe، علمتني la خوليب، خويا امين علمتني حبك لا خويا ربي يرحمك ثاني. علمتني la كوذيب. قال لك الحمد لله اللي دينا الاستقلال قبل ما يجي لنا انا. شو قال لك؟ عرفت؟ قال لك الحمد لله اللي دينا الاستقلال قبل ما يزيد لنا انا. ساعة قال لك قدر 24. انا غايب انت عجب بالله. محمد عايشك عايشك محمد. لا ثعليب. نعنوع كوبيد انا نقول هذا انسان قليل وخدام. او والله اودي هذا ميزيريا، هذا وجه، هذا الناس راهم حالفين فيه هنايا، هذا راه مرقد وتشر، هذا مليتام، هذا حقر الوليات، هذا حمزة هذا مرقد وتشر، هذا مساكن هنا كان يصوتهم ويضربهم بيدير من 30 نساء، نساء تزوج بربع نساء، والله لا يشكوا لي مساكن. نعنوع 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 استنى خويا نعنوع، استنى نقول لك واحد الحاجة، نقول لك حاجة. هذا خطك منه هو. خليها تنزل. اودي انا خليني نقول لك حاجة. انا قلبي ضرني، انا عندي وجيعه في قلبي، عرفت؟ ورا حمزة قاعد يتحرك في قلبي، donc انا ما نسمحش في حمزة، واخا هو خلاط، هو مريول، هو اللي بغيت، هو لا كذيب، هو لا خوليت، ما نقدرش نسمح فيه. ظهر الحق والزهوق الباطل. اسمع يا نعنوع، اسمع نعنوع نعنوع هذه تبغيه ويبغيها، ربما ما تدخلش روحك وهذه عيب عليك نعنوع. دار علي ماشي مليح نعنوع، راه خلاص ماشي مليح. انت حسبت انا كيما انا بغيت انت الاولى شنو قلت لي؟ ماشي قلت لي روح تروحوا عندهم شوفوا الا تبغيه ولا ما تبغيش، وقلت لك انا والله لا تبغيه، والله ما تسمح فيه، قلت لك روحوا عندهم شوفوا لا تبغيه ولا ما تبغيش. اش هدرنا؟ ماشي قلت لي روحوا عندهم شوفوا لا تبغيه ولا ما تبغيش. والله تعرف لك والله الا ديتها لي من عندي. هيا مع حمزة رحنا عنايا وجينا هنا بغينا نشوفوها لك. نقول لك حاجة، اش ما هدرنا فيك، اش ما اخرنا فيك، وصلناها تبغيك، والله ما تسمح لك هذه يا حمزة. انا ما نسمحش في لاكوبيد، انا ما نسمحش في لاكوليب، ما نسمحش في لاكوبيد، ما نسمحش في لاكوليب. من الساعة راني نسيي فيها ونتستي فيها، من الساعة راني نسيي فيها ونتستي فيها، ومن بعد عرفتها بلي تبغيك يا حمزة. ما تغاشش، ما تقيسوا على شوية، ما قيسوا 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 على شوية. ما حمزة ça va؟ جينا كل دويه، جينا كل دويه، استنى انا دويه نربحوا العباد. لا مزية صوتها تبغيه مزية، احنا بغينا نديروا، احنا بغينا نديروا لك caméra cachée، احنا بغينا نديروا لك caméra cachée، نشوفوا caméra cachée، ايش كاميرا، بغينا نديروا لك كاميرا مخفية نشوفوا ولا تبغيها ولا ما تبغيش. هيا الحمد لله يا ربي صناها تبغيك من القلب، والله لا عند ربي صناها تبغيك من القلب. والله ما caméra cachée، والله العظيم لا حتى قساتكم بعد caméra cachée بلو كاميرا تاع الصح. لا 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 هذه هضره ونعنوع دايرة كيما اختها الصغيرة. انا خرجت لكم طاي طاي، بغيتو تدخلوا لي داري، بغيتو تبعدوني على راجلي، بغيتو تدخلوا لي داري، نخرج لكم طاي طاي. ما قلنا والو حنايا، انا صاي ما نزيدش، انا ما نزيدش نطلع مع حتى واحد بخلاف حمزة، غير حمزة ما نطلع مع حتى واحد. احنا جينا نديروا لك test، احنا جينا نديروا لك test، بغينا نشوفوك est-ce que هو حمزة اش قال لنا؟ هو قال لنا رواحوا نسقسوها الا est-ce que تبغيني ولا ما تبغينيش، ديروا لها test نشوفوها الا تبغيني ولا ما تبغينيش. هاو ماشي والله هو قال لنا، هو قال لنا حمزة هو هضر معنا في ال privé تاع قال لنا باللي شوفوا لا تبغيني ولا ما تبغينيش، روحوا عنده شوفوا لا تبغيني ولا ما تبغينيش. ماشي نيشان، ماشي نيشان، لا انا نعرف حمزة، شو انت باغي تقول لي حمزة؟ انا نعرف ما يديرش هاد القوالب حمزة، ما عندوش هاد الفعايل حمزة. هاي ميرسي يا عمري، ميرسي حمرتي لي وجهي والله ما سمعت. ما عندوش هاد الفعايل حمزة، عنده طلب صحيح هذا ابراهيم، والله ما عنده طلب صحيح هذا، ما عنده ما ندير، ما عنده ما ندير والله ما يسمح. هذا طوليب دروك، وراه هو بيدو طوليب، هو بيدو طوليب، دروك راه عندي لا طوليب دروك. غادي متحابين يشوفوا متحابين يقول لك الطالب. لا لا اسمع، كلشي يتبدل. هلا كي تسمع هذا الاسم اسمع قديرو صاحبي مرحبا بك، راه هنا يكومونتي، راه يكومونتي قديرو، قديرو صاحبي غير تسمع اسمه. ها هما لك وزيد يطلع قادر والله ما تقيمه، يطلع قادر والله ما تقيمه. راه لا يبقى ديرو، راه لا. لا لا، راه من تحت، راه يرقب عندي. شكون هذا قاديرو؟ شكون قاديرو؟ نقول له يفتح. شكون قاديرو؟ قاديرو هذا، قاديرو مسكين، راه في الطلاق مع مرته، رانا نطلعوا معنا دائما نصبروه. هات تقولوا روح روح، قولوا هذه مسكين هو. هذاك نعناع، ال périmé. نعناع. هذاك ال périmé اللي ساكن في اسبانيا. اسمع الله. هذا كاميليا ميرسي. قاديرو اسمع. هذاك ال périmé اللي ساكن في اسبانيا. قاديرو اسمع نعنوع. واه. قلت لها معاهم في الهضرة. قاديرو هذاك ال périmé اللي ساكن في ما حبش اسبانيا. بزاف عليه. oui، قاديرو صاحبي، ça va شوية؟ هذاك نقولوا رحت. كي راك داير؟ ça va الحمد لله، وانت يا؟ والله لا غاية حبيبي العزيز، راك تفرج ولا بتتفرج؟ هذا وين دخلت؟ هذا كنت انا قد وعاود، هذا وين نط؟ قول شفتي اخبار الذراري، سقسي على وليداتهم مساكين، نقول له حمزة راه مسلم على الذراري قاعد تهلا فيهم. هذه تونيتي، هذه تونيتي، هذا سبر تونيتي. صح، شو كيتسقم لك يدير لك في الريحة. قلت لي سقسيتو على الدراري كوبا، قال لك راني جاي. الدراري مسكين عنده خمسة يبغوني، ولادو يموتوا عليا، وعنده زوج من متزوجة فاني يعرفوني. انا ما نعرفش شكون هذا قدير، شكون هذا قدير. انا خصني غير انا القضادير، انا déjà. سمعت la voix تاعها وبدات. الدول فاتك هذه. صح، صي. لا، احنا عند ربي بغينا نديرو خير. كل ذنب حد بغيتي. هي قالت لك هو اللي بغينا نديرو خير. احنا بغينا نديرو قال لك خير وما قدير، واش انت مهبول تقول لي قدير؟ شكون هو هذا قدير؟ وانا عندي la copie تاعي، انا ما نبدلوش. ماشي كيجي قدير، كيجي توم كروز. يفتح قدير وقولوا لي هالسنة شو ولا فتح ولا لا. والله مازال غادي يبعث لي. يفتح قولوا لي بان نهبط نعاود نطلع عليه، عندي سوالف. والله ما ديرها لي هذا القالب تاعك اللي راك دير فيه دروك، ولا ما راك دايرو. علاه؟ ردني فين كنت. في الجولة. رجعني وين كنت. والله ما رجعني بدل، لبلاصتي. قسما بالله لا هو بدل، قسما بالله ما بدل. هذاك القالب اللي راك ديروا لي فيه، والله ما نزيد نحصل في ال piège تاعكم. ردني قسما عند بالله تبغي تلعب ردني معايا عند هي. راجلي. تبغي تلعب مع النعنوع، على تلعب مع النعنوع ولا يكشفك. نروح انا وابراهيم، نروح انا وابراهيم، نروح انا وابراهيم، نروح انا وابراهيم ضروري ونخلوكم بما احنا الا بغينا نوريكم، بغينا نديرو ردني، فيكم قلت لك خير. مع راجلي، قلت لك ردني مع ما راجلي. تاكسبتيش، ما تاكسبتيش، ما ديرش فيهم كاع. كون صبر كون داك الامير يكتبك في اسمه. صاي دروك نقبل. حتى الجولة تعطي l'envie، حتى الجولة غادي تعطي l'envie للناس. غادي يهود حمزة ويطلع قاديرو، غادي تشوف عقلية كي داير انا. يا هاي جينا. لا، احنا بغينا نديرو خير، احنا بغينا نديرو خير، احنا دايرين خير. انا ما فهمتكمش، انتم اش راكم باغيين؟ ما فهمتكش انت ابراهيم، اش راك باغي عندي؟ خويا باغي لي غير خلا داري، مالك مالك؟ ايه هو هكا دايرو ربي، هو دايرو ربي. ثاني خويا، اش راك تسالني؟ احنا كنا بنديروا لك هذا خويا راك النعنوع. تسالني حاجة قولها لي نجي نخلصك واعطيك. انا هذا النعنوع، انا هذا النعنوع هو اللي قال لي باللي نديروا caméra cachée نشوف est-ce que صحيح تبغي ولا ما تبغي. خويا الناس كاملة جاتني انا ندير لي في caméra cachée، جاتني مارسي كاملة جايني انا لبلجيك دير لي في caméra cachée. خليني خويا من خلا داري يرحم بايك. هما كيشوفوا جوج من الطيبين يديروا هكا ويدوروا كيما كان على les lives، شحال من واحد فركتوا له الخيمة. ما تبكيش انا نعنوع، معليش. donc يجي ولا قادر. خليه يبكي، لا معليش، خليه يفرغ مليح، الانسان يفرغ يفيدي شوية، راك تقول له معليش، خليه يفرغ، خليه يفرغ يفرغ قلبه. راني ندق قادر، شوف الزاوج، شوف الزاوج تقول هذوك. شحال من واحد رجع قلبه وطرطق، خليه يطلب يبكي، غادي يبغى يندب، يملح نديب بال واحد يفيدي. حمزة. وانا جداك باغي ندير لك الزهرة. انا مسحق قادر، خليه يطلع معنا. بصح اليوم اظني فيهم. طلعوا طلعوا. وكان شي. نهبط عليهم.